حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم، وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم. فإن المؤمن بين مخافتين، بين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به، وبين أجل قد بقى لا يدري ما الله قاد فيه. فليتزود العبد من نفسه لنفسه، ومن حياته لموته، ومن شبابه لكبره، ومن دنياه لآخرته. فإن الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة. فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعتب، ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. مسكين ابن آدم أي مسكين، ثيابه كفن ومركبه جنازة ومنزله لحد وفراشه تراب. بيته خراب وولده يتيم وماله مقسوم وعليه الحساب. حلالها حساب وحرامها عذاب وشبهاتها عتاب. أيها المؤمنون، أين الأمم الماضية والجبارون المتكبرون؟ ما لكم لا تنظرون ولا تعتبرون؟ واجتهدوا في الطاعات إن كنتم تعقلون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وعلى سائر من آمن بالله ورسله، خصوصا على خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق، وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان، وعلى مزهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى الإمامين الهمامين الشهيدين السعيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء بنت رسول الثقلين، وعلى عميه الشريفين بين الناس حمزة والعباس، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر المهاجرين والأنصار والتابعين الأبرار الأدار القرار. بعد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.